السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني كتير قوي يا حبايب قلبي، والله احلى متابعين في الدنيا، ربنا يخليكم لي يا رب وما يحرمنيش منكم ابدا. بداية كده يا حبايب قلبي نصلي على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. جمعة مباركة عليكم يا حبايب قلبي، وربنا يعودها عليكم الايام بخير يا رب وباحسن حال. بصوا يا حبايب قلبي النهارده انا كنت عند والدي، رحمة الله عليها والدتي. طبعا هو عايش لوحده كده. فانا كان هو طلب مني زبدة، فانا عملتها له ورحت وديتها له وقلت بقى اما ايه اسيحها معاكم كده واوريكم. انا بوريكم الروتين بتاعي والله اليوم اللي انا عملته. انا طبعا جبت حله وعلقتها عليها، حطيت الزبده في الحله وهديت عليها خالص. بص يا بنات، انت بتهدي عليها خالص علشان اولا ما تتحرقش منك. الزبده بتغيب جدا في التسويه. الزبده بتغيب في التسويه، ما تستعجليش عليها وما تعليش عليها. انا دلوقتي عليت عليها عشان اوريكي ان ما ينفعش انك تعملي العمله دي. تمام. فانا وريتك ان هي ما ينفعش تعلي عليها كده، لان هي كل ما هتغلي هتطلع لك الرغاوي دي، ومش هتعرفي تصفي الزبده من السمنه، تفصل عن الوش اللي هي عاملاه بتاع الرغاوي دي. فانا جيت تاني صوره هي وريتك اما انا هديت عليها بقى، شفت المنظر الجميل ده. دلوقتي المرته دي اسمها مرته يا بنات، بتطلع من الزبده، بتتاكل برضو، بتبقى طعمها جميل قوي، وبتطلع بقى لوحدها كده، والسمنه بتفصل عنها. بصراحه بتبقى جميله جميله. انتي اول ما الزبده بتاعتك تفك معاكي في الحله، بتجيبي شويه ملح قد معلقتين ملح كده او معلقه ونص ملح، وتقومي حطاه في قلب الحله بتاعتك بتاع الزبده، وتهدي عليها جدا زي ما تكوني بترددي الرز بتاعك. ما تكوني معلقه على رز بتردد او مكرونه بتتردد، ايا كان. انت بتهدي عليها خالص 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 لحد ما الزبده السمنه بتاعتك بتطلع لوحدها، والمرته بتطلع لوحدها. المرته دي بتبقى جميله قوي يا بنات، بتتاكل. وفي ناس ما بيحطوها في المش، وفي ناس بياكلوها، يعني زي ما تقولي انت عايزه تعملي. وبعد كده انت بتخليها بقى بتهدى شويه، السمنه بتطلع، لما بتطلع معاكي سمنه بتهدى شوية، وبعد كده بتقومي انت معبياها. انت ممكن تسيحي، ممكن تعملي خلطة كده وتجيبي علبة سمنة روابي او ايا كان نوع السمنه اللي انت عايزاها، وبتقومي حطاها برضو وبتسيحي مع بعضها وبتحطيها، بتبقى خلطه بتستخدميها برضو بتبقى جميله. عايزه تكتفي ان هي تبقى سمنه بلدي لوحدها كده زي ما انت شايفه المنظر الجميل ده، برضو عادي هتبقى جميله برضو، مفيش اي حاجه. وطبعا ده يستحسن جدا ان هي تبقى لوحدها. انا بقولك في ناس بتبقى عايزه توفر، فبتجيب علبه السمنه دي، وممكن تجيب ازازه زيت من نظيفه، بتقوم عامله خلطه كده على بعضها، فبتقضيها شويه حلوين. ممكن تعملي العمل ده وتعمليه وتركنيه مثلا، هيبقى هيقضيكي، يعني هيعدي معاكي رمضان والعيد، وهيعدي معاكي فترة طويلة حسب طبعا استخدامك ده لمعظم الحلويات اللي انت عايزة تعمليها في رمضان ان شاء الله. اي حلويات، اي كنافة، قطايف، اي حاجة بتستخدمي فيها السمنة دي هتفيدك جدا. الخلطة دي هتبقى جميلة جدا، ممكن تعمليها. بتجيبي زبدة وعلبة سمنة وازازة زيت من نظيفة، وتقومي عاملة الخلطة دي كلها على بعضها، وتقومي عاملاها. بس ساعتها مش هيطلع معاكي المرتة اللي انت عايزاها، اللي انا بقولك عليها دي. بس هي طبعا دي بتنفع للحلويات جدا وبتبقى جميلة. عايزة تكتفي بان هي تبقى سمنة بلدي كده صافي لوحدها، بتنفع للرز وبتنفع للبيض وبتنفع تهرسي بطاطس مثلا وتعمليها فيها، بتبقى جميلة برضو. جربوها يا بنات ومش هتندموا عليها بصراحة، تحفة وجميلة. وده اصل البيت بصراحه، السمنه البلدي والزبده الفلاحي ده اساس المطبخ، وده اصل الاكل، وديت هي النكهه بجد في البيت بصراحه. يعني انت، يعني الواحد بتيجي تفقشي بطين كده او بتقفشي بيض او تعملي بيض كده، طبق بيض كده مثلا، قرص بيض او كده، صدقيني ما بقاش له طعم من غير السمنه البلدي ولا الزبده. يعني انت فاهمه. فلا غنى عنهم في البيت بصراحه. دول بيبقوا حاجه، يعني حاجه الغاليه اللي في المطبخ زي ما بيقولوا عليها يعني. المهم يا بنات، انا هنا كنت عبيت بابايا عشان بس هو طبعا لوحده وكده، فانا حطيت له عملتها له في برطمانات صغيره، كانت عنده برطمانات نظيفه كده، كانت متعانه بتاعت مربى زي ما انتم شايفين كده. وعبيتهم له بعد ما بردت كده، وسبتها بقى لحد ما ايه تتجمد وتتحط بقى في التلاجة، ويطلع بقى ايه ويستخدم منها. الله المستعان، ربنا يعين كل واحد على حاله يا رب. طبعا يا حبايب قلبي، طبعا انا كنت بقى هنا بطبخ، عملت روتين. انا جبت فرخة،
كنت شاريه فراخ وقلت بقى ما اعمل واحده بقى النهارده كده. طلعتها طبعا زي ما انتوا عارفين يا بنات، انا بحب اشوح الفراخ، ما بحبش ان انا اعملها في شوربه او املى لها ميه او كده، يعني انا بحب اشوحها. فانا جبت حله وحطيتها على النار، وبعدين ايه، حطيت عليها فيها معلقه سمنه، وقمت نازله بالفرخه وعملت طماطم وبصل وفلفل اسمر وورق لورا وشويه ملح، ما بحطش اكتر من كده بجد والله على الفراخ واللحمه. اي افتكاسات تانية بتضيع منظر او طعم الشوربه او طعم اللحمه او طعم الفراخ، انا ما بحبش ازود عن كده. المهم هنا طبعا انا كنت بعمل، قلت اغير، قلت اما اغير كده ايه النهارده، يعني يعني زهقنا من الرز والله، فقلت اما اغير اعمل مكرونه. وطبعا نوع المكرونه ده الولاد بيحبوه، فقلت برضو اغيره كده عن المكرونه اللي هي التانية دي. اي والله عامه اي مكرونه طبعا الولاد كلها بيحبوها، واحنا عارفين حاجه زي كده. المهم طبعا يا حبايب قلبي انا ما برضاش احط زي ما قلت لكم قبل كده، ما تحطيش زيت خالص في الميه بتاع السليق، علشان الصلصه تمسك في المكرونه بعد ما تحط عليها الصلصه بتاعتي. وسامحوني يا بنات على الحلة بتاعتي او الحلل بتاعتي، شكل الحلل بتاعي. انا متجوزة بقالي 15 سنة، فطبعا الحلل بتاعتي مش احسن حاجة انا عارفة، بس والله العظيم ما تدقيش على منظر الحلة، اهم حاجة الاكل والنكهة والطبيخ. فبصراحة والله هو الحمد لله الله المستعان. ربنا ييسر علينا الحال يا رب ان شاء الله، واجيب حلل وهنطلع معاكم بيها برضو، وهتشوفوا الحلل بتاعتي الجديدة طبعا اول ناس هتشوفها والله ان شاء الله، النية ان انا هجيب باذن الله. المهم يا حبيب قلبي انا كنت عملت طبعا وعلقت على الفرخة زي ما قلت لكم، وطلعت واستوت وحمرتها، وعملت الصلصة بتاعتي بتاع المكرونة جميلة جدا. بحط عليها قرن فلفل اخضر او احمر اللي متوفر عندك، بصراحة بدي نكهة ونفس جميل قوي للمكرونة. وهنا كنت خلصت الاكل بتاعي، اكل بسيط وسهل وما خدش وقت والله وسريع جدا، وخلصت في ثانية بصراحة والله، واتغدينا اللهم لك الحمد والشكر. والله طبعا زي ما تقولي حيرة طبعا على على الاكل. وطبعا كنت جايبة فراخ تانية، فانا غسلتها طبعا وبليتها في خل وليمون وملح وكده وشطفتها وكيستها وعنتها في الفريزر. ان شاء الله هجيب معاكم طبعا فراخ وهوريكم، هنطلع منها نعمل بانيه، وهنعمل طبخة كبد واجنحة، وهنطلع منها حاجات كتير ومفرزات كتير لرمضان ان شاء الله. وكل سنة وانتم طيبين يا حبايب قلبي. وهنا كنت خلصت وغسلت البوتاجاز بتاعي وعملت القهوة بتاعتي، اللهم لك الحمد والشكر يا رب، ونحمد ربنا على كل حال. وعملت صينية كيكة بقى زي ما انتم عارفين عملتها معاكم قبل كده. ومع الف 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 سلامة يا حبايب قلبي، هتوحشوني لحد الفيديو الجاي، مع الف سلامة يا حبايب قلبي.